لاباس عليكم؟ بخير، مرحبا بكم في القناه ديالي. كلشي مزيان؟ كدا وليداتكم ياك بخير؟ اليوم نقدم معكم لاكلاص بالماء، غيجي زوين. معنا 3 الكيسان ديال الماء. هاد الكيسان الصغار العنبه هما الصغار ماشي الكبار. عندنا 5 المعالق سنيده، 4 المعالق نشا، 2 معالق الكاكاو، فانيلا وحده، معلقه الزبده، نص معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، 4 القطع ديال الشوكولات. غنديروا دابا الماء، بسم الله. نديروا سنيده، نديروا النشا، نخلطوا الكاكاو حتى هو، غنخلطهم كاملين وغنديرهم فوق البوطه. غنديرهم فوق البوطه، ملي يختاروا عاد غنرجعوا نكملوا هاد المقادير الاخرين. دابا ها هو المعدن طاب في البوطه، يعني ملي كيغلى كيولي هكا. كنحيدو من فوق البوطه، كنديروا هاد المعلقه د الزبده، كنديروا هاد الشوكولاتات، كنديروا هاد الفانيلا باش تيبقى لنا الريحه ديال الفاني وديال القهوه تبقى عاطيه. درت معلقه الماء ودوبت في هذاك نص معلقه د القهوه سريعه الذوبان. صافي دابا غنحركهم بحال هكا مزيان وغنغطيوهم بالسلوفان وغنديرهم في الفريغو او الثلاجه عادي، يعني الا بغيت تعطلو، ولكن بحال هكا الا بغيتو غير 10 دقائق ولا يعني باش يبردوا مزيان باش نعاود ثاني نطربوهم. صافي دابا غندير ليه بحال هكا، واش كيولى بحال شكل كريمه. دابا غنديرو في الفريغو واحد 10 دقائق ولا 20 دقيقه من الاحسن، ونجبدوه وغنوريكم اشنو غندير. غادي نطربوها، غنطربها هكا مزيان حتى تطلع وغادي نرجع. دابا هي من بعد ما طربتها حتى ولات هكا خفيفه، هانتوما شكلها تولي خفيفه ومتماسكه واللون فيها بريو. دابا غنغسل هادو، عاد ندير كريم شونطي. دابا غنقاد كريم شونطي، هانتوما 2 كيسان ديال الماء يكونوا جامدين حتى فيهم هكا هاد الثلج. لا 4 المعالق كبار ديال كريم شونطي على 2 كيسان الماء، 2 معالق سنيده، حيت هاد كريم شونطي شريتها من السوسه طلع بار ماشي هذيك الباكيه. صافي دابا غادي نخلطها، غندير الميكسور غير باش ما يصدعكمش تنطلعها مزيان ونرجعوا نشوفوها كيبطلوا. دابا هما بجوجهم الكريمات وجدوا، لا هذه الشوكولات ولا هذه ديال كريم شونطي. غنخلطهم بجوجهم، زلت منهم واحد الزلافه تما باش نزوق بها، حيت نديرهم مجموع كلاص مجموع، ما نديروش نديرو عائلي، ما نديروش فردي. دابا هاد الطريقه بغيتو تخلطوا بالميكسور خلطوا، بغيت تخلطيه غير هكا هي بيديك كتخلطي. دابا باش تيخفف معنا داك الكريم ديال النشا وهذا يخفف. ما نخلطش انا بس باش يجيني هكا مزوق. دابا عندي هاد الليمون هادو اصلا شاريهم عند داك اللي كيبيع المواد تاع الحلويات، غادي نخوي فيهم بحال هكا وغنديرهم في الفريغو غيباتوا حتى الصباح عاد نجبدهم. هادو عند الناس اللي كيبيعوا الحلوى راه غتلقاوهم عندهم.
الناس كيبيعوا داكشي د الحلوى. واللي عنده يمول كبير ولا سوبيره هكا يقاد فيها، ماشي بالضروره هاد الليمون هادو. المهم هذا تيخرج لنا كميه بركه. وهذيك الكريمات الماء ما تخافوش منها، راه كتصدق، كتجي لذيذه حتى هي بحال درتي فيها نيت الحليب. غنزيد واحد الطبقه ديال هاد الكريم. بغيتو تزوقوه هكا ديروا مثلا طبقه بيضاء وطبقه هكا ديروها. بغيتو تخليوه بغيتو تخلطوا كلشي وديروه هكا في ليمون ديروه. بغيتو ديروه في كيسان فرديين ديروه. دابا نزوق بهاد الشوكولاط حبيبات صافي وندخلو الفريغو ليله كامله. يلا ها هو الكلاص ديالنا صبح جامد مع الحال سخون. دابا غندوزي هكا، راه درت بحال هاد الطريقه نيت هي اللي درت وقلبتها هنايا، هي بحال هكا. وغنخويه فوق هذا ونديريه بحال هكا بشويه. غير بحال هكا. راه دابا ديروه غير في فريغو غيجمد. دابا مع جبدتو الحال سخون صافي. درت هذيك لاصوص اللي صاوبت نيت هي اللي قاديت بها، هذيك تاع التنشا هي اللي زدت شويه درتها في بلاستيكه وقسمتها هكا صافي. دابا بحال هكذا ها هو وجد معنا الكلاص ديالنا. اللي عنده كاوكاو قرقاع هكا يديروا فوق منه مزيان، اللي ما عندوش راه غيكتفي به غير هكا. غنقطعوه دابا فردين. ها هو جبت دابا المنشار وطبيصل غنقطع ونوريكم كيفاش كيمشي. كيدوب بالصحه والراحه. كنتمنىكم تجربوا هذه الوصفه، هاد لي كلاص غيجيكم ساهل ورخيص بصحتكم وراحتكم. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبر، تبردوا به بالصحه.